Salam alaikum, j'espère que vous allez bien, تكونوا على خير ان شاء الله. دونك جاتني واحد السؤال على حساب لي تيست اكري. لي تيست اكري شنو هما الاسئله اللي كيتحطوا فيهم كيفاش كيكونوا هاد لي تيست اكري écrit. Alors les tests écrits généralement تيكونوا غير في les grands calls comme Data, comme Intesia, comme Citel, comme les grands calls structurés on va dire. شنو فيهم هاد les tests تيكونوا فيهم des questions divers. تيكونوا فيهم des questions de conjugaison. Par exemple تيقول لك تيعطيك مثلا plusieurs verbes conjugués في plusieurs temps تيقول لك املأ الفراغ بما يناسب كما كنقول كيعطيك plusieurs verbes في plusieurs temps في البريزون في الباسي في plus que parfait فهذا تيقول لك شنو هو اللي غيلائم في هذيك لا فراس كيعطيك دو غرامير عاوتاني املاء بما يناسب كيعطيوها بزاف يعني كتبدا كلمات ولكن هذوك الكلمات ماشي غير سميتو تكون يا اما كونجوغيزون يا اما د لا غرامير يا اما د لا سانتاكس المهم كتاخذ كلمات وكتحطهم وتيكونوا دي تيست دو لوجيك بحال داكشي ديال لي دومينو وتيكونوا دي كيسيون دورتوغراف دو لا ديكتي مثلا كتب مثلا كتب لينا على راسك باغ اكزومبل دوي لينا على راسك جينيرالمون اللي في الاخر كتكون باراغراف بارلو دو فو parlez-nous de vous donc تهضر على راسك هذيك كيشوفوا فيها ليكسبريسيون ديال comment tu t'exprimes à l'écrit كيشوفوا لي فوت دورتوغراف لو نيفو ديال comment فهمتي دونك فيه بزاف ديال الحوايج هاد ليكسبريسيون écrite جينيرالمون سي سا المهم هو تيكون جينيرالمون في 2 باج حتى ل 3 باج تيكون بحال هكا املاء اختار هذه من هذه وكيكون فري اي فو خاصك دير فري فو دونك يكون دي تروك دو ريفليكسيون تكون كتفهم بيان سور لا تكون كتفهم لا لونغ فرونسيز باش تقدر تجاوب كيكونوا دي كيسيون عاوتاني على لا فرانس بحال مثلا شكون هو لو بريزيدون ديال لا فرانس اكطوالمون شنو هي العاصمه ديال لا فرانس مثلا عطينا مثلا كلكو مونيمون هيستوريك اللي كتعرف على لا فرانس دي كيسيون بحال هكا هادو هما لي كيسيون جينيرالمون اللي كيتحطوا دونك خاصني نكون انا عارف شويه ديال بعدا كنفهم خصني نقرا الجمله ونفهمها لان انا ما قريت الجمله وما فهمتهاش ولا قريت لا كيسيون وما فهمتهاش راه ما غنقدرش نجاوب ونكون نركز لان بعض المرات كتكون غير بياج ولا كيقول لك مثلا شنو هو لانترو عاطينك بزاف مثلا ديال الكلمات ويقول شنو هو الكلمه اللي ما جاتش مع هادو الكلمه اللي هي خارجه عن هذا النطاق ولا على هذا السياق هو جينيرالمون ما تيقولش كتب بقات كتب ملي كيف ما قلت لك يكون جينيرالمون لا ريبونس كيعطيوها لك انت خاصك تاخذ غير من هذوك لي ريبونس اللي عاطينك وتاخذهم وتعمر بهم الفراغ ولا هذيك ليكسبريسيون ايكريت اللي كيعطيوك ولا هذوك ديال الدومينو اللي كيعطيك ولا ان بو دو كولتور فرونسيز ضروري تكون بريزيدون ديال فرنسا خاصك تكون عارف لي مونيمون هيستوريك لي زيغليز ولا لي كاتيدرال ديال فرنسا يقدر يقول لك عطيني كلكو فيل عطيني كلكو ديبارتمون ديال لا فرانس عطيني باغ اكزومبل يقدر يقول لك مثلا لي كود بوستو يقدر يعطيك ان كود بوستال يقول لك سورتو مثلا يقول لك 75 سا كوريسبون ا كيل ديبارتمون في لا فرانس 75 معروف سي باري يقدر يقول لك باغ اكزومبل شي با موا لا تور ايفل فين الي او يقدر يقول لك مثلا سي ا باري لي شانزليزي فين كاينين دونك سي دي كيسيون خاص كاع داكشي اللي هو نقدروا نقولوا لي شوز اللي معروفين في فرنسا خصني كنعرفهم دونك اون جلوبال هادشي هو اللي كيتحط في لي كيسيون خاص غير شويه ديال التركيز باش نقدر انني نجاوب على كاع لي كيسيون اللي كيتحطوا لي دونك نتمنى نكون فتكم كوم دابيتود نوبليي با لي لايك لي شير لي زابوني تابوناو شويه في لاشين شجعوني باش انا نكمل معكم نتمنى نكون فتكم وكنتمنى لكم نهار سعيد ميرسي